في الاول كنا غير كندورو في الطوموبيل، وتقريبا مشيت معاه جوج مرات. واش درتي معاه في الدار؟ ما درتش معاه شي حاجة كبيره، داكشي كان غير سطحي وصافي. d'accord، خلصك؟ انا باقا لا. وكانت عارفيني هذوك، غادي نعاود لك وغتفهمي. الو. الو، السلام. وعليكم السلام. شكرا بزاف اختي مايا، والله المهم انا نحاول انني نبدل الصوت ديالي ونبدل الهضرة ديالي، حيتاش الهضرة ديالي من واحد المنطقة معروفه. واخا تبدلها راه باينة. نحاول وصافي. عندكم واحد النبره، واحد التحلوين في الصوت، واخا ما عرفتيش ديرو. شحال عندك من عام؟ عندي 20 عام. ايوا لا باش ما درتيش 20. وشنو المشكل ديالك في جملة مفيده؟ المشكل ديالي هو انني كنطير، درت راسي مشكل كبير. شنو هو هذا المشكل؟ واش انتي حامله؟ لا. ملي ما حامله ما عندك حتى مشكل. لا لا، تيقيني انا غنعاود لك وانتي حكمي. يلا. انا كنت عرفت على واحد الدري، سلخيني بعدا على هادي، بيتاش هادي بوحدها خاصها سليخ. دبر راسك. في هاد l'âge وكندير هاد الشيء راه bizarre. تعرفت عليه في inDrive. هو كيسوق inDrive، موتور ولا طوموبيل؟ طوموبيل. ايوا. المهم تعرفنا تقريبا 6 شهور. وتعرفتوا اش كديروا؟ كتمشي معاه للدار ولا غير كدوروا في الطوموبيل؟ في الاول كنا غير كندوروا في الطوموبيل، وتقريبا مشيت معاه جوج مرات. واش درتي معاه في الدار؟ ما درتش معاه شي حاجة كبيره، داكشي كان غير سطحي وصافي. d'accord، خلصك؟ انا باقا لا. وكانت عارفيني هذوك، غادي نعاود لك وغتفهمي. المهم انا الدري الاول فين تعرفت عليه في الاول، اش قال لي؟ قال لي غادي انا غير كندوز الوقت في inDrive وصافي. هو ما محتاجش للفلوس، غير كيدوز الوقت في، غير كيدبر على الدريات باش يهردهم من الفوق. هو كيدير inDrive غير باش يطحن الدريات. المهم انا تعرفت عليه وخرجنا، خرجنا المرة الاولى، الثانية، الثالثة. المهم صافي كنا كنخرجوا غير في الطوموبيل. في الاول كنا غير في المدينة، شوية بقينا كنخرجوا من المدينة. كنخرجوا تقريبا الطريق، تقريبا ساعة الطريق، 2 سوايع الطريق. واش كتمشيو ديروا؟ كنمشيو هكا نتغداو ونتعشاو في شي ماشي نتعشاو، المهم نديرو ال goûter هكا في شي بلاصة. واخا سؤال، ما عندكش والديك؟ لا. d'accord، donc ما كاينش اللي يسولك فين غادا فين جاية ياك؟ كان عندي واحد من les parents ديالي، ولكن ما نشوفوش هاد الايامات. OK. في الاول واحد الان ما كنقدرش نخرج معاه في الليل ولا شي حاجة، ولكن كان داكشي اللي كيدار بالنهار اكثر من اللي كيدار بالليل زعما. Exactement. ايوا. المهم صافي في الاول انا السيد كيخلص كلش مجيبو. كلشي يعني كيقضي كلش. كان يجيب لي les cadeaux. شنو هما les cadeaux اللي كيجيب؟ كيجيب لي الوات، الشكلاط هكا. بعدا حيت ما كيخلصش دابا، حيت كون بغا يدي وحده من الزنقة خصو يعطيها فلوس، وخصو يعطيها على الاقل 500 درهم. قبل ما نعس معاه، قبل تقريبا نعست معاه غير هادي واحد 4 شهور، لا ماشي 4 شهور كاع، تقريبا في شهر 2 تقريبا. واخا دابا جيني المفيد، شنو المشكل ديالك؟ صورك وبدا كيهدك بتصاورك؟ لا، المشكل هو انه وقع ليا كيقول لي انا راني واقع لي واحد المشكل، هادي exactement. المهم في الاول كنت كنعطيهم الفلوس ديالي يعني الفلوس. المهم انا عندي واحد كان عندي واحد البلاصة كتدخلني منها الفلوس، la bourse، بحال la bourse تقريبا. المهم وكنت كنعطيهم ال salaire ديال اللي كان كيدوز mes parents، كان كيدوز. Après صافي انا ما كنتش كنتحاسب معاه، كنت كنقول في الاول انا كنت كنسلفو كيردني، كيرد لي، كيرجعهم لي. موراها قال لي كيقول لي لا ما راه عندي مشاكل، راه هادي المهم ماشي مشكل. Après موراها قال لي واحد غير كتردي فلوس الورد والشوكولاط والغدا اللي خلص عليك صافي كيرد فلوس. وهاد الخطة هادي راه قريتها لكم شحال من مرة، راه غيقول لك سلفيني وغيرد لك. وغيعاود يتسلف من عندك وغيرد لك، حتى يجي واحد النهار ما غيرد لك والو. انا نقول لك المشكل اللي كاين دابا exact، انا ماشي المشكل في الفلوس اللي عطيتهم له، انا كان غير تحل هذا المشكل نسمح له في كلش، غير يبعدني. شنو هو هذا المشكل؟ المشكل هو انه كان قال لي هاد الايامات بلي بقى له واحد المشكل، وانا حيت المهم كيجي عندي وبقى كيبكي ليا وكذا، وانتيا وانا كنبغيك بزاف، ما بغيتش نتفارق معاك، وهاد المشكل هادي فارقني عليك وحدي، يعني ضروري اننا نشوفو شي حل. المهم انا صدقت تسلفت على الناس. شحال؟ واحد المهم تسلفت تقريبا 9000 درهم، ولكن ما تسلفتهاش غير بالهضره. بشيكات؟ لا لا لا، ماشي بشيكات، بالاعتراف بالدين. مزيان. المهم مشى معايا حتى المقاطعة، سميتو انا وياه، انا سميت بسميتو، ما هو ما سمياش بسميتو وكلشي. دابا كنقول له، هو كيقول لي انا راه عندي واحد البلاصة كتدخلني منها الفلوس، ولكن خصك تصبري عليا شي شوية، زعما فلوس صحيحه، يعني ماشي شي فلوس. شي هذاك الطريقة تمويه. ودابا انا السيد اللي كنت متلفه من عنده دفع ديال الاعتراف بالدين، والاخر مبقاش كيجاوبك في التليفون. كيجاوبني ولكن كيتهرب مني، ما كيهضرش معايا نيشان. خطبك ولا باقي؟ حيت normalement كيكونوا خاطبين باش كيأكدوا السلف، مازال ما خطبكش؟ لا لا، عارف ما يقدرش يخطبني. انا بالنسبة ليه هو من واحد الجهة اللي بالنسبة ليهم ما غيقدرش انه ياخذني، فهمتي؟ ومع ذلك سلفتي، يعني عارفه ما كاينش مستقبل بيناتكم، مشيتي تسلفتي. هو كيقول لي لا وحنا غنوقفوا في وجههم وتاتاتي تاتاتا، ولكن ما بقاش كيدخلوا للحبس على هادشي اللي انا في راسي، ما بقاش كيدخلوا للحبس على هادشي. والله ما عرفتش. المهم الشكاية دفعت، هو اصلا داك الدري اللي كان اللي سلفني كيقول لي خصك ضروري تعطيهم لي وكذا وكذا، وانا ما عرفتش كيفاش نتعامل مع هذا، واش غندير دابا. انا ملي كنهضر معاه كيقول لي صبري عليا، ما عرفتش كيفاش. شي تقولي لي شي غدا تقولي لي انا راه غادا للحبس، غايقول لك اسمحي لي شكرا وسمحي لي وسالي نفسها. هذا نصاب. دابا هذا كيستعمل inDrive باش يكوي الدريات وينصب على الدريات يدي لهم فلوسهم، وانت ما انت الاولى ما انت الاخرى، كاينين شي 100 في حالك. ملي كيخرج بك على برا غير باش ما يحصلش في ديك المدينة اللي نتوما فيها، حيت مسلف من عند ناس اخرين. كان كيتافيشا معاك في البلايص اللي عامرين. واه بلايص عامرين، كنهضر عليها على المدينة لداخل. ماشي المشكل كنمشيو لشي قهوة، ولكن انا ما كنقدرش نقعد فيها حيت انا العائلة ديالي كنخاف منها. وهو بالعادة داكشي علاش اختارك انت بالضبط ونصب عليك انت بالضبط، كيف ناصب على بزاف البنات في نفس la situation ديالك. هذيك اللي خدمتو نصاب. وإلا مشيتي ديكلاريتي به غتلقاي بان ملي كنتو كتحشموا الناس ديال الشرق ما كيبغيوش، ما كيرضاوش يمشيو يديكلاريو، كيخافوا من الناس يقولوا شافوا بنت فلان، واخا قلتي واحد من والديك توفى ولا باقي كيوصلك شي assurance. سهيل قبيلة قالت والديها متوفين، يقدر يكون كيوصلها واحد المدخول شهري الا كانت باها militaire ولا شي حاجة، c'est possible. المهم اختي انا اللي كنعرف ما تدخليش للحبس على 7000 درهم ولا 9000 درهم. دابا المشكل ماشي في انني غندخل للحبس، عندي المشكل الاول هو انني ما قادراش نقول هادشي لاختي. لا هادشي خصو يتقال، اختك غتلقى معاك الحل. وهاد السيد اكيد انت ما عندكش عليه معلومات، ياك؟ وانت هاد السيد ما عندك عليه حتى شي معلومات حقيقية، ياك؟ كيفاش زعما المعلومات حقيقية؟ فين هي مو باه، فين ساكنة مو باه؟ ما عندي l'adresse ديال دارهم. شكون قال لك هذيك l'adresse ديال دارهم؟ درت له GPS بال Gmail ديالو وجبتها. وباش عرفت هذيك دار والديه؟ كيمشي لهذيك الدار بزاف؟ كيمشي لها ديما. ملي كنعيط له في الليل كيقول لي لا راني في الدار، نهضروا دابا، وكنهضر معاه كندخل ال GPS كنلقاه تما. وشكون قال لك مثلا هذيك الدار المراة هو مجوج وعنده وليدات وكينصب على الدريات المكلخات بحالك؟ حيتاش خوه انا هضرت مع خوه، واصلا هو عندهم في العائلة شي شوية في شكل، ملي كنت نهضر مع خوه نعت لي ديك البلاصة في واحد من العزا ديال واحد la famille ديالهم، كنت قلت له غنمشي وكذا، ونعتها لي قال لي هادي الدار، يعني الا بغيتي تجي، فهمتيني. مشيتي عزيتي؟ لا. سيري قولها لختك، خاصك تكبري الموضوع لان هذا نصاب. والمشكل الكبير هو انه مسلف حتى من اختي. شحال سلفات اختك؟ دقيقة، هي سلفاتو بزاف د المرات، تقريبا شي 4600 درهم. كيفاش وصل حتى تسلف من عند اختك؟ تقدري تشرحي لي؟ OK، دابا انا اختي باش نقدر نخرج كنت كنقول لها راني تعرفت على هاد الدري كذا وكذا وكذا، انا تعرفت عليه وقلتها اختي في الاول، في اول مرة خرجت معاه حيت ما عرفتش يقدر يكون ولا شي حاجة. غنصاب ماشي كاع، ماشي شي تسطي، غنصاب. انا كنت صيفط لها ال numéro ديالو، زعما هانتي ها هو les informations personnelles ديالو، le nom، le prénom، ال numéro ديال la carte. انا عندي la carte ديالو مصوره وال passeport ديالو مصور. بلا ما نسولك كي درتي لهم؟ صيفطهم بخاطرو، حيت ما باغي ينصب عليكم، واخا تقولي ليه صيفط لي la carte دمو كيصيفطها، المهم يدي لكم فلوس. Exactement. المهم انا مشيت درت معاها وكذا، هي اللي كانت كتمهد لي الامور باش كنمشي معاها، فهمتيني؟ كتمهد لي الامور باش نمشي معاه، يعني لحقاش انا الا بغيت نمشي ما غنقدرش، يعني شحال من حاجة l'accès ديالها كاينه في يديها هي. فهمتك، هي اللي كتخليك تخرجي لاسباب معينة، يا عندك خوتك رجال، يا باقي باك بالحياة، المهم d'accord. Donc هي اللي كتسلتك بحال هكاك، وهي حتى هي ولات صديقه معاه، ياك؟ ماشي شي صديق، ولكن انا كنت درت واحد المشكل وكانوا اضطروا انهم يجتمعوا بجوج. شنو هذا المشكل اللي درتي؟ ما تقريش. نقر ماشي مشكل، شربت دوا، درت overdose. بغيتي تنتفري؟ علاش؟ ملي قال لك ما نقدرش نتزوج بك؟ لا. وعلاش بغيتي تنتفري؟ في المرة الاولى اللي وقع هذا المشكل في الاول، من درنا ديك الاعتراف بالدين، وكان جا الوقت exact باش اننا نردوه، وهو كيقول لي لا صافي، انا عملت لي الدنيا في عيني. ودرتي محاولة انتفار وعيطات ليه قالت ليه شوف اش درتي للدريه؟ لا انا عيطت له، حيتاش انا البلاصة اللي مشيت لها، داك l'hôpital اللي مشيت له، الى ساقوا الخبر بلي عندي اختي ولا بابا ولا ماما ولا شي حد من la famille غيوصلهم الخبر، وانا ما كنتش باغية يوصلهم الخبر. انا عيطت له، هو بداك stress وداك الشيء وخاف، عيط لها. فهمت. عيط لها وجاو. المهم وهي قلت لها لا غير مع stress وهذه، المهم قلت لها انا اصلا مش قلت لها كاين واحد المشكل واقع لي. ولكن وهي كيفاش سلفاتو في هذاك الوقت اللي كانت كتسلتك كيقول لها عافاك سلفيني كتسلفو؟ لا انا مشيت عندها وقلت لها فلان راه عنده واحد المشكل، سلفيني نسلفو، وسلفاتك. سلفتني ورجعتهم لهم فلوسي. C'est grave. و après كنهضر معاها، هو قال لها كي عارفه. Après ما درت هاد المحاولة الفاشلة، كان عيط لها قال لها شوفي انا واقع لي واحد المشكل وانت عارفه اختك متعلقه بيا بزاف، ما يمكنش انها غادي نقول لها بلي راه واقع لي مشكل وسلفيني هذا ال montant الفلاني. باش انني نحلو ما ولكن راه نصاب، هاد الهضرة ديال النصابه، النصابه هادشي اللي كيديروا. دابا انا فهمت انه نصاب عليا. خاصك تقولي هادشي لختك وتجمعوا الموضوع وتشوفي اختك تخلص لك ديك 7000 درهم c'est tout. هذاك اللي دايرة ليه اعتراف بالدين كل شهر عطية شوية وصافي. وهذا خاصك تسدي عليه، هذا خاصك تبلوكيه. دابا المشكل هو انني شنو كنقول له العار لا ما غير اجي نتفاهموا، ما بقى غيعطيك حتى درهم. هذا خدمته هي هادشي، واخد المئات ديال البنات، انت واحد رقم من بين العديد من الحمارات. وعباد الله راه منك عدد ناصب عليهم، راه والله لا عطاك 100 درهم خوي راسك، اقسم بالله ما بقيتي غتشمي حتى ريال. خاصك تقتنعي بانه نصاب، هذه هي خدمة النصابه. عطيتو ال numéro ديال الدري اللي سلفني، مشى وقال لي غادي نمشي نهضر معاه ونعطيه فلوسو. قلت له مرحبا ماشي مشكل. خدا النمرة ديالو، هضر معاه، نادو دابزو. وحيت هو شي شويش عنده صحابو شي شويش ماشي normal، خدا صحابو ومشاو وقفوا على الدري مسكين، كلقت هردة العصا وما ديكلاراش به، ما عندهم، ما يعرفش اسمه، ما يعرف حتى شي حاجة عليه، يعني هما وقفوا عليه وصافي. واو، donc هذا نصاب وشمكار. هي تشوفي في هذه الحالة اللي راه فيه دابا غتحلفي عليه شمكار. ايوا حبيبه خاصك تبلوكيه وتجمعوا طول الفيلم، والدري تفاهمي معاه كل شهر ردي ليه 1000 درهم ولا 500 درهم تتسالي دوك الفلوس. انا ما عرفتش واش نمشي لدارهم نحيح عليه تما. ما بقيتي غتصوري والو، غير انت يدير لك من الخاد العصا كيسلخ هذاك. سيري قلبي على شكون يسلخك. انت مسطيه vraiment حقيرة، ما كي صافي نساي داك السيد ونساي ديك الفلوس، ما بقى غير يعطيك والو، ما غتخرجي منه حتى درهم. واش بغيتي تفهمي تدخلي راسك ولا لا؟ انا فاهمك والله حتى فاهمك، ما نشرح لك بلي انا البلاصة اللي كنقرا فيها داك السيد اللي انا مسلفه منه. صافي خاصك تاسومي الاغلاط ديالك، لقاي معاه شي يعني دابا ما كنقدرش نمشي نقرا. ايوا خاصك تواجهي هادشي، خاصك تلقاي حل مع السيد اللي تسلفتي من عنده، خاصك تقولي لختك الحقيقة وتلقاو حل مع داك السيد، c'est tout. خاصك تقبلي هذا الواقع وهذاك السيد خاصك تسدي عليه. خطير ان باقي عندك امل، واش انت واخا تكوني كتاكلي الخرا في الصباح خاصك تفيقي من هذا الكلاخ اللي انت فيه. غيكون دالك شرفك 99% خدالك شرفك. تقبلي بانك تخورتي، تقبلي بانك واحد الانسانة ما سمعتيش الهضرة، درتي داكشي اللي قال لك راسك، صافي تقبلي، عطيتيه شرفك وعطيتيه الفلوس وخورتك في الفلوس. تقبلي هادشي والحياة تستمر، صافي. واخ حيت هذوك الدول اللي كليتي الانتفار ديال دالك شرفك ماشي على 7000 درهم ولا 9000 درهم. وانا راه ما كنهضرش صافي، حيت مشيت لل gynécologue، ال gynécologue متبع معاها على ود التكيس ديال المبيض، مشيت عندها وتاكدت معاها وكل شيء. هادشي اللي قلت لك هو اللي خاصك ديري. تقبلي بان ما بقى والو مع داك السيد، ما بقى غيعطيك والو، بقى بيناتكم العصا وهرس لمك وجهك ويشبع في طاسيتك تباوط في الزنقة انت وختك. هادشي اللي غادي يطرى لكم، ما غاديش يعطيكم فلوس، وانتي ماشي الضحية رقم 1، انتي الضحية رقم 80. صافي فهمتك. يلا سير، شكرا، الله يعاون، سلامه. حاجة اخرى، والبرهوشات والحقيرات والمسلسعات، راه الاحتكاك من الفوق كيحملوا به البنات. اي حمار قال لك لا لا impossible، لا possible الاحتكاك حتى لو ما كملتش الى الاخر. هذاك الجال ولا هذاك البريكام ولا هذاك قبل سميتو المادي كيحملوا به الدريات وانتي باقا بنت. نعم، الاحتكاك كيلصق التولال، الاحتكاك كيلصق les infections، الاحتكاك كيلصق جميع الامراض. نعم، تقبلوها البرهوشات. الا يصحب لك الاحتكاك غا من الفوق ما فيهش الخطر، انك حماره. النص ديال la planète جاب الاحتكاك والمكلخات راه كيضحكوا عليكم، كيقول لك لا انا عارف اش كندير، انا كنعرف نتحكم في راسي. لا، الحمار داك المدي راه كيقدروا يكونوا فيه les spermatozoïdes. شحال من بنت حملات وهي عمرو ما خشاه وما جا. والله حتى كيحملوا البنات، مئات الالاف كيحملوا بحال هكا. والحمارات راه كيبقاو يكذبوا عليكم، كيقول لك لا انا عارف اش كندير، ملي نسطي نخشيه، لا انا غنخاف عليك اكثر ما غنخاف على راسي، انت تيقي فيا، واش انا حمار؟ واش انا حمار ندير لك شرفك؟ حنا بغينا ندوزو واحد الوقيته زوينه. الدريات كيحملوا بحال هكا، وغتقولي ليه يقول لك انا ما كملتش باش تحملي، حيت هو حمار ما فراسوش بان داك الاحتكاك بالمدي كيحمل، ما غيتقتنعش لك. وجمعوا رجليكم الحمارات وما تدخلوش للديور وما تطلعوش للطوموبيلات وما تعطيوهمش الفلوس. واللي دارت فيكم هادشي ما تجيش تبكي، وما تجيش تبكي، راكم مسؤولات على ريوسكم. ما ندخلش للدار. لا ما كانش كيصحاب ليا، ها يصحاب لك. رجعوا الاول د الفيديو، اعتبريه مختل عقلي، اعتبريه schizo، اعتبري اي اضطراب من الاضطرابات. انتي كيفاش تحامي على راسك؟ ما ندخل دار، ما نطلع للطوموبيل. واش كتعرفيه مزيان ودرتي وتساليتي معاه ودرتي عليه l'enquête، عرفتيه، عرفتي اش كي؟ لا كان ما نطلعش معاه للدار، ما ندخلش معاه للدار، ما خطا. الا انت مستعدة لاي حاجة طراف، ما غاديش تغبني علينا وتقولي لنا ما كنتش في راسي، il faut pas me blâmer. Non، ما كنطلعوش للدار، ما كنطلعوش للطوموبيل. لا كنت باغا نهضر معاه، هضروا في les endroits publics devant tout le monde. كنعرف شنو هما les endroits publics. اللي باغي يدوي يدوي في قهوه، يدوي في restaurant، يدوي في الزنقه. ها عطا الله الشوارع، عطا الله القهاوي. ما كندخلوش للدار. اللي دخلت للدار ما تجيش تبكي. اللي دخلت للدار كوني عواله على يا تخرجي حيه، يا يقرجطك، يا يكويك بزاز، يا تلقاي صحابو كيتسناو كيمضيو في التبوبه ديالهم. انتي وزهرك. Le monde est rempli de monstres. ما تقوليش لي لا انا انها الحياه جميله، ما يمكنش لي انا نعيش ديما وانا خايفة من المجتمع. اعتبري المجتمع كله باغي يكويك، هذه هي الحقيقه. عندك سميتو، عندك تيتون، كلشي باغي يكويك صافي. خايبه، زينه، رقيقه، غليظه، obèse، كيسلك فيك انتيا bleu marine، vert bouteille، بيضة، صفراء، حمراء، كحله، زرقاء، ما كاينش الفرق، حيت المشاش كيكويوهم، الكلبات كيكويوهم، الكلاب كيكويوهم، الدجاج كيكوي، القنيه كيكويوها، الحيط كيكويو. كاين اللي خشاه في حيط، تقبه في الحيط خشاه، واخا يتجرح ويتحرد ما عندوش مشكل. باش تبقاي انت تقولي لا لا اختي انا بان ليا ظريف، اش كتعرفي لي موك تبان لك انت؟ لا حيت كنعرف. ما كتعرفيش. باك اللي باك راه ما كيتيقوش فيه الناس، هذاك خوك اللي تيعرف حتى هو ما كيتيقوش فيه الناس. انت تايقه في باك وفي خوك، لاش تايقه في برا تعرفيه؟ لا، ما كندخلوش للديور، ما كنطلعوش في الطوموبيلات. لا انا كان يسحب لي بغيتو غير يوصلني في الدار ويجي، ما يوصلنيش، نشد طاكسي. ما عندكش فلوس الطاكسي، ما عندكش فلوس باش تمشي تخرجي تشوفيه في الزنقة وترجعي في سلام، ما نخرجش. يدير معاك appel واتساب وجلسي في الدار دوي في حالك، خرجي غنشوفك. كعرفكش علاش غتوريه l'adresse ديال داركم الحماره؟ علاش اجي نوريك انا فين كنعيش؟ تبارك الله، علاش؟ شكون هو هو؟ ها الدراري والدريات trisomiques اغتصبوهم، كاينش الفرق، كلشي باغي يكويك. عيشي في الحياة بهذا المبدا، انا ما نعطيكش فرصة فين تشدني بزز، ما بغيتكش تقيسني، ما بغيتش، c'est mon corps، je ne veux pas que tu me touches. بغيتي il te touche، عومي في بحرك، ما تجيش تقولي لي السلام اختي مايا، كتعرفي شي واحد كيبيع الدواء؟ ما جاونيش les règles، ولكن انا راه باقا بنت. لا ما بنتش، انت ما شريفاش، ما تبعتيش la culture وال système اللي غادي به البلاد ديال جمعي فخاضك وجمعي في شلوقك تديري داكشي comme il se doit. ولا. كوني متحررة وما تجبديش لي la virginité، حيت vierge ou pas vierge c'est tout un concept. ولكن هي الصالوبارات ديري من اللور وتحكي من القدام، ولكن لا، ولكن سمحي لي انا راه باقا بنت. منين على ديك الجليده خشات زكك. القحبه اللي كتخلص عندها les valeurs عليك، عارفه اش كدير، ماشي منافقه. انتي منافقه، وانا كنحتقر البنات اللي دايرين في هاد العقلية هادي، حيت كتنافقي راسك وتنافقي المجتمع اللي tu fais partie داك المجتمع. هي تاسومي التحرر الا بغات تحرري وخرجي عينيك، ومن بعد ما تجيش تمثلي على راسك لا ولكن انا ما كنتش عارفه. لا عارفه، حيدتي كيلوطك كي درتي ليها، هي تحيدي كيلوطك وانتيا ما عندكش، انتي قابله لا انتي capable، انت الا حملتي عارفه راسك اش غديري، وما كتحمليش الدريات القافزات، ما كيحملوش القحاب، ما كيحملوش شنو كرش تخسر لها الخدمة شهر ما يمكنش، ولا شهرين ما يمكنش. عرفتي باز الدراري اللي كيطيحوا في هاد الماركة، طيحي في شي واحد صافي تهد عليه راسو حتى هو يخلص الحساب ديال داك اللي كان كيتفلى عليهم فيك انتي وهي دايرة. لا ولكن اختي سمحي لي انا باقا بنت، بحال البنت الصباح اللي معيطه ليا، اختي انا كنقلب على شي وحده كتبيع الدواء حيت قالت لها الطبيبة ديري الاغطاء، ولكن لا اختي راه باقا بنت. تخيلت اخويا حميده غتزوج بوحده غتقول لك غتمسح لك السما بليده، قلت انا عمري ما درت فيا راه محيده كرش، فهمتي؟ ايوا كله l'énergie ديالو اش كتجر ليه، باش تكون عارف. حتى نتوما ما تبقاوش تيدياليزيو البشر، كي نتوما فيكم ولاد الحرام كاين بنات الحرام، الكذابات المنافقات، كي نتوما كذابين منافقين. انا je préfère ديما وحده elle assume sa liberté. الدراري والله العظيم تلقى خير في وحده مدوزه على هاد بنات الحرام هاد البروشات. شتي وحده كتباسي وكتخلص، والله اخويا ديال الماء الا حسن لك من هاد الماركة هادي. شي قحبه كتخلص دير معاها الدراري وما ديرش مع هاد الماركة هادي. الله l'anti-aging ça marche. لي je devais فراسكم يلاه دابا شريت واحد اللعيبة، داكشي اللي خارج دابا ديال التكنولوجيا اللي كيساهم في الصحة والسلامة الجسدية والنفسية. ماشي عيطات لي واحد السيدة كتسولني على راك شريتي من عندنا هذاك ال produit ولكن ما خديتيش البواطه السفر ديال داك ال produit. عرفتي heureusement لي سمعت وانا قلت ليها انت AI، انا AI وانا هنا باش نتعامل معاك ونشرح لك خاصك تزيدي تشري. قلت لها بخاطري اختي AI ناري ناري، ملي ولاو دابا كيشوفوا ياك فراسكم خاصكم ديروا les codes مع فاميلياتكم ياك، c'est-à-dire تشدوا التليفونات من الدار وكتخرجوا ديريهم في شي بلاصة بعيدة، وانتي وليداتك ولا famille ديالك كديروا des codes، حيت ولاو بال AI كتصوب لك فيديو بصوتك بكلشي. حلي لي الباب، حلي الباب، تابعيني الشفاره، حلي الباب، هما راه الشفاره. بنتك ولا ولدك ولا une personne de ta famille n'a rien à voir مع داك l'appel. Donc فيما تشوفوا شي حاجة بحال هكا ديروا un code. اش سميت المشيشه اللي كنا ربينا في 2002؟ والله ديك ماما اش من مشيشه عيقتي يا ماما، حلي غيقتلوني حلي. سميت المشيشه اللي ربينا في 2002، سميت ديك المشيشه صافي غتبقى تقول لك فحال هكا سميت ديك المشيشه، سميت ديك المشيشه، وهي ما غادي عارفه راه ولاو كينصبوا فحال هكا. هادشي راه طرا في ميريكان في سميتو راه بداو كيخدموا بهادشي. Oh yes. Donc خرجوا التليفونات من الدار، ديروا le code familial مع بعضياتكم، شي حاجة اللي حتى حد ما كيعرفها. D'accord، مثلا شنو هي ديك الشربي اللي شريت لك في 89، ينالون. الله يعطيك الستر، اش من تشربيل عيقتي وحلي راه بغاو يقتلوني وناري. وتشوفي هكا الفيديو ديال بنتك ولا ولدك ولا اختك ولا امك، الله يمير les codes، ولكن التليفونات ما يكونوش في الدار. البنت اللي كتشبه ليا في تيك توك لبنانية ولا سورية ولا شي حاجة، تبارك الله ربال. الناس كتبوا واش بنتي، ماشي بنتي، بنتي كتشبه ليا ولكن ماشي بداك le style. دابا ماما مايا اويلي thank you ابتسام، ويلك على super chat 100. thank you thank you حبيبه. غتكوني انتي صاحبتي Patreon ابتسام، ابتسام ابو ظبي. واش انتي ابتسام ابو ظبي؟ ما عرفتش تقولي لي. To compare yourself to influencers. ملي ما قاداش خاصك تحيدي les réseaux sociaux، خاصك تحيدي les réseaux sociaux. ملي كتبقاي تكومباري راسك خاصك تحيدي les réseaux sociaux. دبي جنيف، ميرسي حبيبه، merci merci thank you. ما هياش la pilule du lendemain كتاثر على النفسية وكتخربق ال moral. Bien sûr bien sûr ترونك. حياة اختي الغزالة. وايلد لا حتى من بعد نجاوبك. واش كملت الحلوة ديك الليلة؟ كانت هناك ديك الليلة كليتها، ولكن ما كانتش كبيرة. في الميك والعاليه مكة والكعبة والمدينة والعاليه الكعبة والمدينة. الله الله. Les codes كارل is online. شحال دوزنا ديك كارل is online، دوزناها واعر. دواد البرغوت، دواد الكميلات، دواد الزميلات، دواد الكوا، دواد الشوا، دواد ديري في الزرع، دواد ديري الفيران، دواد ديري البرغوت، دواد ديري الفركوت، دواد ديري. بلاتي نشوف واش كاين شي حاجة كيغاسل. الدواء تزوم الغميلة، دواء القميلة. راه قال لهم دواء القميلة. اي ما توحشتنا، كانت حليتي live، حليتو في Patreon. دابا اللي شاد Patreon فاهمين بان كاينين جوج شخصيات، شخصية Patreon كنرتاحو اكثر. هذا ما كان. دول بواسة ب40. فين مشيتي غبرتي داك النهار؟ مشيت حليت Patreon. والموزون الطرافات. شفتو الدرية الصفراء على المدير؟ دابا حتى حد ما عارف. Apparemment راه تا هو مات ياك، حيت il s'est suicidé après l'avoir hué. الدرية عندها 21 عام، هو عنده كدا و50، مطلق شحال هادي، ساكن فشي بلاصة كيقولوا لها البيضة في حلم مولاي رشيد. نعطيكم الله يرحمهم. لا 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 رحمه هو قتال. En tout cas قال لك حق الدريه خدامه الصباح، جا على الصباح دخل وسد الباب. حتى ال Patreon نقدروا نديروا النميمة على خاطرنا، ولكن راه غالب بغى شي واحد ما يفهمش، راه كلشي باين. الباقي ما ماتش، ايوا ان شاء الله يموت ولا 100 عام ديال الحبس. واحد الراجل بعقلو باين مول بيسري ولا شي حاجة، قال لهم كيبان لهم هو ماشي حتى اللي في مخو، قال لكم كاتي حبيب. واش داكشي الوفا Cash Plus؟ ماشي وفا Cash، Cash Plus. Allez savoir ce qui s'est passé، allez savoir. الحقيقة هي الحقيقة غدا معاه، ولكن البوليس راه غيحلوا التليفون، ولكن ما كنظنش هادشي غيتعرف فيه اكثر، غادي يجمعوا ال dossier وصافي. الدريه راه صفا عليها. ها اختي حياة قالت لكم ديما كتقولوا عطيو اتساع للمدير واللي خدامين معاكم والرجال كبر منكم. سنين سنين وانا نفس الاسطوانة وكنزيد ناكدها. الله يعطيكم الستر، غير قولوا واش ما وصيتكمش على هادشي قرن وزمار. راه هادشي غير اللي كيبان لهم. راه كنت تشوفوا اشطاري وكنت تشوفوا اش كيعاودوا ليا البنات على التصاحب، pardon، التصاحب ديال الخدمة، ولا اصلا فرضا حيدوا بان كانت بيناتهم او ما كان بيناتهم والو، ماتت الله يرحمها on ne sait pas ياك. ولكن خدامه مع بنادم كيبان لك الزبنبن وضروري ما تخدمي، مياو مياو وف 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 وف، انت ما مزياناش، ايه اش نقدر ندير باش نكون مزيانه، ايه بنادم بالك charbon شاعله، نهز صاكي ونتسل بلاتي نمشي نجيب قرعه الماء من l'épicerie. ما تبقاوش تقولوا المكاتب وداكشي، ce n'est pas vrai، ما تبقاوش تلصقوها في المكاتب، il y a toujours une raison derrière. باش عرفتوها كانت معاه ويلي، ما قلتش كانت معاه تلصق ليا شي حاجة، ما قلتهاش، قلت ممكن تكون هكا او ممكن يكون هو داك الصباح فاق قرر انه يصفى على. كاينين الحماق، ياك انا كنقول لكم في الزنقة اعتبروا كلشي مصدي، غادا ورا الدبالي في الخدمة. شحال البنات داروا لهم التوكال؟ ملي كنقول التوكال ماشي كسحر بالمفهوم المغربي، كيكونوا des plantes في الطبيعة كيكرموهم كيردوهم غبرة كينيلوهم هكا. دريد راه في قهوة ديالك ديال الخدمة مشيتي فيها، l'antidote ما كاينش. وهادشي depuis la nuit des temps كيخدموا بهادشي، d'accord. ما نشري صداع في خدمة، خنزرات فيا شي وحده ما نتشاد معاها ما نتشاد معاها، ما وحده مزنزنه كتبيكي عليا، قديتي تقودي من ديك الخدمة احسن لك، ما قديتيش ضربي الطم، مالك انت ديما مريضه ديما مريضه ديما، مرة خشي القطن هنا نفخي هادي، مالك منفوخه ليا السيمانة الجاية حيدي نفخي الفوقانيه عمرها بالقطن، صافي اجي تاكلي عندي الجرثومه المعدة، حيدي جرثومة المعدة عندي القولون العصبي، تحيدي القولون العصبي عندي القرحه المعدة، حيدي قرحة المعدة عندي البواسر، حيدي البواسر عندي ودني كتصفر، حيدي العام وما حتى شنو بنادم كلشي يعطيك اتساع، ديك غا مريضه مسكينه مسكينه، ديك واحله في صحتها، خليش غيتشادوا معاك، اش غيتشادوا معاك. وهادشي كاين partout، مشيتو للميريكان كاين السم والضد في الخدمة، مشيتو لاوروبا كاين السم والضد في الخدمة، مشيتو فين ما مشيتو بقات فيكم نتوما. دابا نتوما المتابعات ديالي، علاش انايا اصلا باش جاية باش دايرة حسابي في راسي، ما باغاش صداع، باغا جاية دابا عايشه معانا هاد الساعة ياك، ما دوزاش في سلام، لا حقراني دارو. صحتك، وتشوفي الا حليتي فمكش الحقره اللي غتعيشي، تولي باغا غير الدواء يقضي لك في صحتك ما تلقايش. شي تبغي الدواء يهمد عليك الحريق، ما كاينش الدواء اللي غيهمد عليك الحريق. انا هادشي اللي كيسطيني وفايته مدوزات. vous vous rappelez ملي كنت مرضت شحال هادي، الدواء ها هو، ولكن راه tu vas souffrir. ما خطينا مشيت للدوايات الواعرين ولا les drogues dures باش يلاه ne pas souffrir et encore. ومالي انايا ما نتحاكم مع patron، قال لي صباح الخير، قلت ليه صباح الخير، قال لي مال دين امك، نقول ليه اسمح لي يا استاذ انا حاسك، انا اسمح لي، قلت لك ديما اسمح لي، والله ما حسيت براسي، والله الا المسامح. انا نخرج نشري واحد القرعة ما خاصك معايا شي حاجة، سير بدلي ساعة اخرى. كنقول لكم هادشي ليكم نتوما اللي كتصنتوا ليا، حبذا لو تفكروا هاد الهضرة اللي كنقول، d'accord؟ حبذا لو تفكروا هاد الهضرة اللي كنقول، حيت je sais que كاينين اللي كيتصنتوا هاد الهضرة، قالت لك كتهضري عليا واشتي. وما تعمروش راسكم بحال كدا السمية تفقرا. ما دابا انت غادا في الزنقة ورا الناس عايشين باضطرابات عقلية خطيرة، ما كياخذوش الدواء وما باغينش ياخذوا الدواء، ولا خداه وحبسوه وزاد فرتحو. شكلا كيبان لك بنادم كيقول لك صباح الخير لاباس بخير الحمد لله، ولكن هو راه كيزيد يسمع، هي غادي تقتل لك، هي غتقتلك دابا، هي دابا تصفي عليك، اوف غتقتلك دابا، غتقتلك، هي غدوز عليك، غدوز عليها قبل ما تدوز عليك راسك فيه جوج ديال الماس غدوز. هو كيشوف فيك هكا وراه كيسمع، les schizophrènes كيسمعوا ويحلف لك بانه سمع. هادشي ما كيضحكش، واخا انا درت لكم الصوت بالميكرو باش تفهموني، باش توصلكم المعلومة، باش تفيقوا. C'est pas drôle, arrêtez de rire. والله حتى كيسمعوا هكا، متاكد ان شي حد قالها ليه وما تحيداش من راسو، وفايت اصلا هذاك اللي قال ليه راه غادي تدوز عليك او غادي تصفيها لك، فايت قال ليه ها هي دابا غادي تهز كاس ديال الماء غتشربو، وكتهز بصح كاس الماء غتشربو، المرض داير فحال هكا. علاش ما كتعيشوش في الحياة على اساس راكم عايشين هكا مع هاد النوع؟ علاش؟ واش l'instinct de survie ما كاينش؟ نوي que possible que نتساطح هاد النهار مع un personnage هكا. ردي البال تعيشي موسوسه. ما كنقولش لكم كاع تفليبي تولي تسمعي الاصوات، non، ولكن نعرف باننا عايشه مع بنادم كيسمعوا الاصوات، عايشه مع بنادم كاينه اللي مسمومة. كاينه مسمومة، je connais des gens مرض ما بغاتكش تشوفك، جا معاك العكر داك النهار وتشهات لك يتفلحوا لك قنانفك، وتمشي تدبر لك على شي عكر عنده 100 عام وتجيب لك داك الشيء غادي غيجيك فن وانت كالحماره تحلي تعكري به. سيري كي غدير هادشي جاري به العمل. ودايوغ هادو كيقولك ناري شحال مسودنا مريضه في راسها. je préfère تقولي عليا مريضه في راسي ولا تخوريني ما تخورينيش. اويلي زدتي فيه تي كلشي باغي ياديك، ماكش كنتيا. انا غا انا عرفتي انا مسطيه. ديروا بحال هذوك القفزات. اختي انا راه غاهبيله، دي عليا صاحبتي بلاتي نجيب واحد العين. وي انت كدي عليا اختي الله يستر وصافي، انا هكاك والله ما دي عليا تقلقتي، والله ما تقلقي وحق الله. عرفتي انت عزيزه عليا، ما كتعلموش ديروا هادشي، ضروري خاصك تبيني انت واعرة، تقولش ليا تغوتيش تنفخيش، نفخي عليا نشوف فيك ونهبط عيني نقول لك سمحي لي. هادشي تعلمتو حتى في العصا مزيان. على كتنساو، انا كنعرفكم المغاربة ما كتنساوش، شفتكم بحال نسيتو l'expérience ديالي. واش نسيتو l'expérience ديالي؟ بنادم وحق يقرب الكعبة، وحق الله العظيم. والواحد كيدير صراحة جاب في البكا، ياك انا عارفه راسي واعرة، شنو الجناية دير ليا؟ انت كديريها، انت ما كيبقاوش يخرجوا لك الدموع، كتكوني جالسة في بلاصتك حتى كيعواج لك الفم حيت داك ال niveau طالع، ولا كديري بحال كي درت انا كتقطع الوراق. C'est tellement trop que الصراحة game over، بخاطري game over، حيت هادشي بزاف ما بغيتوش تستافدوا. ندير انا راسي في شي. لا قلت لك انا ايوا ما عرفتش، سمحي لي والله العظيم مسامحة، نسمح لك وانت اذيتيني ونسمح لك وربي فوق مني. وانت كتعرفي داك اللي قالت لك ربي فوق مني ما عندها حتى علاقة اصلا، الرب ما معترفاش به. انت الا كان اي رب منا ما كاينش، تجبدي لها اي حاجة عندها علاقة ب la spiritualité ما كاين، وتقولي ربي كعبه وكيبكيو دغيا. هاد الناس دغيا كيخرجوا لهم دغيا وكيتنفخوا لهم عينيهم كيحمروا دغيا كيحمر لهم نيفهم، وانتي ب le choc صافي كتبقاي دايرة ها واو. لا اختي لا ظالمه، لا ويلي ظالمه، عرفتي خليتها هكا كتبكي هكا الدموع 10 من العين، ويلي اختي وراه باين كله بلاكتو على ظهرو راه باين. واش غتقارني وحده مزوجه بوليداتها وشو الصلعان بين الواحد كيكافح مع ولادو والواحد عرفتي فين غادي شاد طريقو، ومع واحد كيقول لك مثلا انا ما كنعيدش العيد الكبير، ما يمكنش لك تقارني جوج الناس. وحده كتقول لك انا ما كنامنش بالعيد الكبير، وحده كتقول لك انا ما كان، راه كلشي واضح وباين. وهادو هما هادشي هو الشعب، هذا هو الشعب، هادشي اللي كاين. شو وصلنا حنا؟ شو وصلنا؟ ويلي قالت لك وحده دارت ليا بحال هكا، ويلي شفتي شي قضية غتخوري فيها مع الدورة، عرفتي اش غندير؟ غادي نهبط، اجي خوريني دابا بلاتي نهبط لك الصبع، اجي خوري هاني خلينا نضحك انا على جنب صافي. شكرا، برافو عليك معلمه. ما كنهضرش على شي حد بالضبط، كنهضر على des situations اللي الاغلبية عشناهم وهكا كطرا، c'est toujours la même chose. Est-ce qu'on doit faire la même chose avec nos collègues de l'université؟ ماذا بك؟ ماذا بك؟ لا ولكن مايا كيفاش حنايا نقدروا نزيدوا لقدام وبنادم يحني الراس؟ ما كنقولش كحني الراس par manque de personnalité، كتلبديها باش تسلكيها على ما وصلتي لداكشي اللي باغا توصلي ليه. D'accord؟ كتلبديها وكتدوزي وكتسلكي وكتميكي، سيري تو سيري تا شي نهار سيري. Tu prônes donc le lâcher prise en toutes circonstances. La majorité, oui. Lâche.